السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي قناة أسماء تيفي. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في أحوال طيبة إن شاء الله. الوصفة ديال اليوم وصفة لتقوية المناعة عند الكبار وعند الصغار كذلك، عند الوليدات الصغار كذلك. هذه الوصفة كذلك وصفة للوقاية من نزلات البرد والسعال. وصفة زوينة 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 بزاف، كنديرها للبنيات ديالي وان شاء الله غادي تعجبكم الا جربتوها. غنوريكم الكميه اللي غدار للكبار والكميه اللي غدار للصغار. وحتى المكونات ديالها يعني بسيطه، ماشي مكونات اللي ما كايناش، مكونات اللي هي بسيطه جدا والطريقه سهله، وكتبقى مده اللي هي طويله، يعني مش كل مره غادي تصايبيها، كتبقى مده طويله ما تلقى عليها والو. ان شاء الله نبداو على بركه الله. غنحتاجو في هذه الوصفه الشريحه اولا التين المجفف، الشريحه اولا التين المجفف هو عندي. كنعرفوا ان الفوائد ديالها غنيه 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 عن التعريف. وغنحتاجوا كذلك الثوم، الثوم اللي هو من اقوى المواد في العلاج ديال نزلات البرد او السعال. الثوم من مضادات الاكسده، يعني الاولى راه زوين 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 بزاف. المهم الطريقه سهله. وغنحتاجوا كذلك زيت الزيتون. غادي ناخذوا واحد السكين وغادي نقيو الثوم ديالنا. بالنسبه للكبار في هذا الوقت انا درت البرمه كتغلي فوق منها، يعني غطيتها حيت غادي تفور هاد الشريحه. المهم حنا كنقيو هاد الثوم هذا. بالنسبه للكبار درس ديال الثومه كيدار في شريحه، يعني كتحل هاد الشريحه من بعد اللي كتكوني مسحها. ما يستحسن انك ما تغسليهاش، يعني الا غسلتيها وبديتي كديري غتطلق لك الماء مع الزيت وغتخسر. من الاحسن الا كنتي بغيتي تغسليها، كنتي عارفه ان يعني ما نقياش ولا هذا، ممكن تغسليها وتشمشيها شويه، ترجعي تشمشيها شويه حتى تنشف. انا مسحتها، خديت التويب ومسحتها ما فيها والو. المهم كتشدوا الشريحه كتحليها على هذا الشكل، كديري فيها كتحليها بالسكين بحال هكا، كديري درس كامل في الشريحه الا كنتي بغيتيها يعني ليك او للزوج ديالك او هو المهم شخص كبير، كديري درس كامل في الشريحه. اما بالنسبه للوليدات الصغار انا غنديرها للبنيات ديالي. كل درس غيتقسم بحال دابا هذا درس كبير غيتقسم على 4 باش يقدروا ياكلوها. يعني الا درتي درس كبير قاصح عليهم ومنطو ما غاديش يقدروا ياكلوها، غتجيهم قاصحه بحال هكا. هكذا كيتخشى كامل في الشريحه، كتسد بحال هكا. غنكمل الكميه كامله اللي عندي، كتحلي الشريحه ديالك. المهم الكميه راه كل واحد والكميه اللي غيدير. وهاد الوقيته هادي يعني الشريحه الثمن ديالها مناسب جدا وما كتخسرش. كما قلت لكم هاد الوصفه يعني غديريها في قرعه ما غتخسرش. انا غنوريكم الطريقه الاحتفاظ بها. كملوا معايا الفيديو باش تشوفوا الطريقه ديال الاحتفاظ بها. هكا كنتم غادي ان شاء الله نكمل هاد الكميه ونرجع معكم. ما كملت الشريحه ديالي كامله، درت فيها كما قلت لكم الثومه. دابا غادي نديرها فوق البرمه تبخر شويه، تقريبا واحد 10 دقائق صافي. وغادي نرجع نكمل معكم المرحله الاخرى اللي هي الطريقه ديال الاحتفاظ بها. صافي ها هي دي دابا تبخرات وتنفخات، شفتوا كي كتولي كتنفخ. صافي دابا غنحيدها من فوق البرمه وغنخليها هي تدفى شويه، يعني ماشي تبرد، حنا بغيناها وهي شويه سخونه. ونوريكم الطريقه. كما قلت لكم مازال ما تبردش الشريحه يعني تماما، باقا شويه سخونه. كنستفوها في قريعه ديال الزاج، ضروري تكون ديال الزاج اللي تكون معقمه. تتغليوها شويه واحد 10 دقائق في الماء سخون، وتتقلبوها على المنديل اللي كيكون نقي، ما تتمسحوهاش يعني كتقلبوها. غادي نكملوا بحال هكا، تنعمروا ديك القريعه، تنحاولوا ما نخليوش الفراغات، يعني تتعمري تدكسي مزيان هكا. هاد الوصفه كما قلت لكم راه زوينه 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 بزاف، مقويه، كتقوي المناعه حتى الوليدات الصغار، ووقائيه من امراض دابا ديال البرد. يعني قبل ما يعني من كيدخل البرد قبل ما يمرضوا هكا بالسعال اولا بالكحبه، غنبداو نعطيهم وحده كل يوم في الصباح كل نهار. غتعطيه
ولدك ولا بنتك غتعطيه حبه ديال الشريحه في الصباح، وحتى لي كنتي وحده في الصباح زوينه بزاف مقويه. غادي دابا ملي درنا عمرت القرعه ديالي غنكب عليها زيت الزيتون حتى الفوق باش كتبقى عندي اطول مده ممكنه بحال هكا. تنعقموها وتتبقى مده اطول. دابا الحال بارد يعني الجو بارد تبقى بلا ثلاجه كتبقى مزيانه. وفي الوقيته ديال ملي كيكون الصيف كيكون الجو شويه حار تتبقى في الثلاجه راه ما تيوقع ليها والو. صافي كنكبو على زيت الزيتون حتى كتغطى. كتطلق ديك الثومه كتطلق المنافع ديالها في الشريحه وكتطلق في الزيت يعني زوين بزاف. حتى الزيت يعني حتى منين تكمل لك الشريحه بحال هكا ويبقى لك الزيت حتى هو يعني معلقه صغيره في الصباح راه زوين. كتكون كل المنافع ديال الشريحه والثومه كتكون طلقات في الزيت خداتها الزيت كامل. دابا كما قلت لكم راني غطيتها باش تبقى لكم اطول مده ممكنه. غتسديها مزيان. غتخد كما قلت لكم حبه واحده في الصباح يعني وحده في الصباح سواء الصغار سواء الكبار. الاختلاف فين كاين هو في الثوم يعني الكبار غديري درس ديال الثوم اللي كنتي غديرها لواحد اللي فوق من 10 سنوات اقل من 10 سنوات من الاحسن ديري ليه نصف ديال الثوم اولا ثومه اللي كانت داك الدرس الكبير ديال الثوم يتقسم على 4 كما درت لي انا. صافي نتمنى انكم تكونوا شاهدتوا الفيديو الى الاخير. دعموني بلايك كذلك، ولا كانت اول زياره لكم للقناه تشتركوا في القناه ديالي تخليوا لي تعليق. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.